التحية والرحمة لأرواح شهداء الثورة السورية، ثورة الحرية والكرامة. التحية والرحمة لروح الشهيد البطل مشعل، ثم الذي اغتالته شبيحة عصابات الأسد الغالبة. التفاؤل العاجل للجرحى، الحرية للمعتقلين الصابرين. إن الجيش السوري الحر يستنكر بشدة العمل الإجرامي الذي يقوم به النظام الفاجر باستهداف المعارضين الشرفاء وقتله للبطل مشعل سمو، والاعتداء بضرب المعارض رياض سيف بوحشية نازية. وإننا نعد شعبنا البطل بأننا سننتقم للشهيد مشعل ولشهداء الثورة ونزلزل أركان الطاغية. ونبشركم أن كتائبنا في القامش وحمص وحلب وعلى كامل الأراضي السورية ستمرر وجه بشار في مستنقع جرائمه.